ابغى ليش قاعد افكر بالبنت اللي قاعده قدامنا بكلاس الساعه 9 التفتت كذي وطبت البوكله تكتكت كأنها بريسه منامه يوم جيت اسوي مثلها قاعد تنطر قذلتي ربع ساعه على ما توصل ولو ما وصلت وصلت نصها مو كلها بعد تكفين تعالي معي انا وامي لما نجهز حق عرسي ضحكينا على اهلك محموله مكفوله لا تحاتين ولا شيء واي واي غنوه دمك خفيف شو اسوي؟ قالت تضحكين على اهلك ولا يتراوالي؟ يا بنت الكلب غنوه سمعتيها ايش قالت عقب ما كانت تقعد بالوانيت مع الصخور؟ اي بس ما يصير تروحين تكلمينها شنو بتقولين؟ لا تنسين ان احنا عايشين بشقتها ترى ها؟ وبعدين هذه حماره ما تعرف تسولف ولا القلب فضيخ؟ ابوج ميسون وين الغداء؟ الميز حبيبتي الميز يلا ميسون ترى يواعه دبلتي وين راحت؟ او ماي جاد او ماي جاد دبلتي هذا اللي تقول او ماي جاد الحين دش بالضبط حطيتها وبعدين تونا ما بيوقين بالاندر جراوند تناسي ولا شنو يا الغبيه لا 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 انا فسختها بالاندر جراوند وحطيتها بمخبه التنوره اللي ورا قلت انها اخاف تنبال وبعدين ما لبستها ما طلعتها الا هني تسلطت ولبستها امي قلت اخاف انساها بالمخبه اللي ورا انزين دوري عدل يا دودها طلعي الحين من الارض يابسه ترى اذا بنظف وشوف بلقطش النميني انتوا ناسين ان هذه تعيشون مرتاحين؟ تذكرون يوم اخذتها تنخ وتبجبج على قاري؟ لا وتاخذها وهي مستانسه بعد. لحظه انا فسختها وبعدين ما ادري وين ما ادري وين راحت وين. بنات نسيت الدعاء اللي لما يضيع شيء شو يقولون؟ اللهم يا جامع الناس بس يوم اليوم لا ريب فيه اجمع بيني وبينه. ضلتي شو احنا مو قلنا لك بكل يوم قبل ما اروح ضيعيني لابو عبطوط على ابو صبوع بعدين تعالي قولي ما قلنا. والله طول عمرنا اغراضنا ابو قطوطه بكل مكان ما قط بضيوع وبلا شنو ببوب منك بو دلوخ ولا بو شبوس اقول لك بو دبول بو الوف اقول ترى اذا بو سموع بو زعول كلنا بموت بو جوع نطم انا ما اواطن هالهمز واللمز يا تقولون الكلمه بالوي يا تسكتون ولا ترى بقول لها انكم قاعد تختابونها من زين اعمالكم عشان توزعون حسناتكم عنوكم يوم القيامه بتوقفون كل واحد بيتل منكم حسنه بس مخلوم الحين ميسون ما شفتي دبلتي طعن بقرم ميسون حبيبتي اكيد وانتي تنظفين شفتي خاتم الماسك انتي حطيتيه بمخباتك عشان ما يضيع وينه وايدك نلعرق من الفشله ماي إذا تريدون تفتشوني ما بي شيء عادي إيه حبيبتي لما عليك أمر يعني عشان الويم الوي يصير أبيض